عزام. حكايتنا بتبدأ سنة 1894 في قرية الشوبك بالخصوص في الجيزة. هناك اتولد عبد الرحمن عزام. أبوه كان راجل ميسور الحال، ناظر لمديرية الجيزة، يعني عيلة ليها قدرها، بس الفلوس والجاه ما منعوش عبد الرحمن من إنه يشوف الظلم بعينه. وهو كان متأثر جدا بالزعيم العظيم مصطفى كامل، لدرجة إنه كان حافظ كل خطبه صم، وكان دايما يكتب جملة لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس في كل مكان يمشي فيه. كان في نار للوطنية بتولع جواه. ولما وصل 15 سنة أبوه توفى. عبد الرحمن كان وعد أبوه إنه هيجتهد في تعليمه، فبعد وفاته صمم إنه يكمل مشوار التعليم للآخر، وفعلا تفوق عزام وخد شهادة. ده كون جمعية طلابية سياسية سماها أبو الهول. الجمعية دي كلها كانت من مصريين وطنيين، وأول خطوة عملتها كانت إنهم بعتوا دعوة للمناضل العظيم محمد فريد، اللي كان وقتها منفي في جنيف بسويسرا، عشان يجي لندن ويحضر اجتماعات مع الشباب المصريين. الهدف كان سياسي وواضح: مناقشة أحوال مصر وقضية التحرر من الإنجليز. محمد فريد وافق فعلا للدعوة وراح إنجلترا مع صفوف العثمانيين، لكن عبد الرحمن رغم صغر سنه انضم فعلا للجيوش العثمانية كمتطوع، وقعد يحارب معاهم فترة الصيف حوالي 3 أو 4 شهور. بعدها اضطر يرجع لأنه بقى من غير فلوس ولا مأوى، وما ينفعش يفضل يحارب طول الوقت من غير موارد، فساب ألبانيا ورجع اسطنبول. أول حاجة عملها في اسطنبول إنه دور على أفراد الحزب الوطني اللي كانوا عايشين هناك، وفعلا مسؤول الحزب الوطني في اسطنبول استقبلوه واهتموا بيه.